السلام عليكم غزالات ديالي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله مع انه الوقت ديال الحامض او الليمون يعني موجود، قلت علاش ما نصوبش معكم مركز الحامض بواحد الطريقه مبسطه ويعني بلا تماره بلا حكاكه، يعني بواحد الطريقه سهله. وكنتمنى انكم تجربوا هذه الطريقه ديالي وما تبخلوش عليا كيف العاده بالتعليقات ديالكم الرائعين، وتبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم وصحابكم. ودابا انا غادي ندوز معكم الطريقه خطوه بخطوه ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا انا خديت هنايا 3 كيلو ديال الحامض، غسلتهم مزيان كيف ما كتشوفوا. ودابا انا غادي غير نقشرهم، راه ما غاديش كيف قلت لكم نديرهم في الحكاكه، يعني طريقه سهله وما غتمحنكمش بزاف. كيف ما كتلاحظوا البنات، اهم حاجه ان ما تحيدوا غير القشره الصفراء، يعني القشره البيضاء ما تقيسوهاش، يعني هذيك الا قشرتوها راه كتعطيكم واحد المروره وما غيعجبكمش المركز الحامض ديالكم. يعني كيف ما تلاحظوا انا تنحيد غير هذيك القشره الفوقانيه غير بشويه. يعني كنحاول انني ما نوصلش للقشره البيضاء. هانتوما كيف ما كتلاحظوا، يعني ما تقيسوش القشره البيضاء لانها كتعطيكم المروره، يعني الا درتوها راه ما غاديش ينجح معكم هذا المركز وما غيعجبكمش وغيطلق لكم المروره، يعني ما غاديش يعجبكم. علاش كنأكد لكم انكم تحيدوا غير القشره الصفراء من الفوق وما تقيسوش القشره البيضاء. وانا متاكده الا تبعتوا هذه الطريقه ديالي البنات راه ما غتندموش عليه، وفي صراحه راه كيجي رائع، يعني كيجي رائع. هانتوما كيف ما كتلاحظوا انا راه القشره الصفراء هكاك وتتبقى في البيض، يعني كنحاول نحيد غير من الفوق. غنستمر بنفس الطريقه البنات حتى الاخر كيف ما تلاحظوا. هذه هي النتيجه اللي انا حصلت عليها ديال القشره، وهذا هو الحامض. الا لاحظتوا راه كيبان لكم انني راه مازال خليت الصفر يعني في القشره البيضاء، باش انني راه ما خديتش من القشره البيضاء. كنتمنى تجربوا البنات هذه الطريقه. المهم انا واش غادي نسهل، انا غادي ندير هاد القشوره الصفرين غنديرهم في الهاشوار. يعني هاد الطريقه راه بسيطه وما غتاخذش لكم واحد الوقت اللي هو كتير. صافي وغادي نبقى هكا حتى يطحنوا مزيان، يعني حتى يتنيلوا. كيف ما كتشوفوا البنات بعد ما نيلوا مزيان انا غادي نفرغهم في هاد الزلافه.
صافي، وغادي نكمل الكميه الاخرى اللي بقات عندي بنفس الطريقه. كيف ما كتشوفوا حتى هاد الكميه اللي بقات ليا راه تنيلات مزيان. انا كنأكد انكم تنيلوهم مزيان، وراه كتجيكم كيف قلت لكم راه كيجيكم ساهل، يعني احسن من حكي حكي حكي. راه صراحه هكا هاد الطريقه انا جاتني احسن، يعني جاتني احسن وما كتختلفش على يعني على الحكاكه. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش الهاشوار راه ممكن يحكوا هاد القشره في الحكاكه هذيك الرقيقه، غير هي ما يوصلوش للقشره البيضاء، يعني يحكوا غير هذيك القشيره الصفراء من الفوق صافي، يعني اللي ما عندوش الهاشوار. ولكن اللي عنده الهاشوار من الاحسن يستعمل هاد الطريقه، راه كتسهل عليه وكتعاونه. المهم البنات، انا قلت لكم درت هنايا كميه 3 كيلو ديال الحامض ياك. انا 3 كيلو ديال الحامض غندير فيهم كيلو ونص ديال السنيده، يعني الا درنا كيلو ديال الحامض غنديروا نص كيلو ديال السنيده. انا درت 3 كيلو ديال الحامض غندير فيهم كيلو ونص ديال السكر سنيده. كما كتشوفوا غادي نخلطهم مزيان. المهم البنات غير سمحوا لي، انا راه طولت عليكم هاد لا فيديو شويه، غير باش نوضح لكم مزيان الطريقه باش ما نكونوش بخالين عليكم. يعني خاص الطريقه تمشي بالتدريج، يعني باش تكون ناجحه معكم 100%. لا لاحظتوا راه الفيديوهات ديالي انا من العاده ديالي راه ما نطولش لكم فيديوهات بزاف، غير هذا يعني ضروري خاصني نطول باش نوريكم طريقه خطوه بخطوه باش ننجح معكم ان شاء الله. صافي، وانا غادي نخليها هكا على جنب وغندوز للحامض اللي بقى عندي غادي نعصرو. كيف ما كتشوفوا انا خديت العصاره ديالي هذه الكهربائيه، اللي عندكم نتوما العصاره ديال العاديه هكا ممكن تستعملوها يعني عادي. انا غادي نعصر هاد الكميه كامله اللي عندي ديال الحامض.
وغادي نستمر البنات هكا بنفس هذه الطريقه، نكمل الكميه كامله اللي عندي ديال الحامض. كيف ما كتشوفوا هذه هي الكميه اللي حصلت عليها. وبالنسبه للبنات لهاد القشور ديال الحامض انا ما غاديش نرميهم، غادي نحتفظ بهم في المجمد. هاكا الا بغيت نغسل الدجاج نحكهم في الدجاج، ممكن الا قلينا الحوت ناخذ غير حبيبات ديال القرنفل ونديرهم مع الحامض ونديروهم مع شويه ديال الماء ونديروهم يغليو وغيعطيونا واحد الريحه زوينه في الدار. يعني ما غاديش نضيعهم كيف قلت لكم يعني. وهذه هي الكميه اللي عطاني ديال هذا ديال الحامض. كيف ما كتشوفوا هادو العظومه راه كيبقاو معزولين، ولا بان لكم نتوما شي عظم هكا راه بان لي انا شي عظيم طاحوا، يعني ضروري نصفيوهم ما نديروهمش باش ما يطلقوش لينا هذيك المروره. يعني ضروري نصفيوهم من هاد العظيمات باش ما يطلقش لينا المروره، ضروري البنات. كيف ما قلت لكم البنات ضروري اننا نصفيوه، يعني باش ما يبقاوش لنا دوك العظيمات الرقاق، باش ما يطلقوش لنا ديك المروره. ضروري كنأكد لكم انكم تصفيوه. ودابا انا خديت هاد البواطه عندي كبيره بالغطا ديالها، حيت هذوك الصغار ما غاديش يقدوني اللي عصرت فيها الحامض ولا اللي درت فيها القشور، يعني ما غاديش يقدوني ندير فيهم الحامض والقشور في نفس الوقت. يعني انا خديت هاد البواطه كبيره غادي نفرغ فيها هاد القشور ديال الحامض. الا لاحظتوا البنات راه بدا تيطلق الماء القشور الحامض مع سنيده. المهم انا غادي نفرغو كامل فيها صافي، وغادي نزيد عليهم هذاك العصير الحامض اللي عصرت. صافي وغادي نحركها مزيان، وغادي نخليها البنات ليله كامله. يعني غادي نخليها ليله كامله، يعني انا دابا الصباح هذا فين صاوبته وغادي نخليه غادي يضل النهار كامل، وغادي يبات في الثلاجه حتى الغد ان شاء الله مع الصباح. غير هي كنأكد لكم البنات يعني خاص التحراك ضروري، يعني فيما تدوروا هكا تحركوا، فيما تدوروا هكا تحركوا باش هذاك السنيده تذوب ما تبقاش حاتله لتحت. ضروري السنيده تبقى تتحرك يعني باش تذوب. الا ما حركتوهاش راه ما غاديش تذوب، غتبقى هي. المهم انا غادي نغطيه وغادي نخليه ليله كامله ان شاء الله ونرجع معاكم. انا البنات بعد ما خليته ليله كامله كيف ما تتشوفوا راه كيجي خاتر. الا لاحظتوا راه كيولي خاتر يعني ثقيل، يعني مركز 100%. وانا البنات دابا غنصفيه. بالنسبه لكم نتوما الا ما بغيتوش تصفيوه راه ممكن ما تصفيوش، انا غادي نصفيه حيت الوليدات ديالي راه ما غيبغيوش ليا دوك القشيرات ديال الحامض. انا تيعجبني هكا يعني بلا ما نصفيه. غير هي بالنسبه لوليداتي ما غاديش يبغيوه ليا، ضروري انني غنضطر نصفيه. وحاجه واحده اخرى البنات، الا ما بغيتوش تصفيوه ممكن طحنوه في مولينكس. طحنوه في مولينكس في العصاره، يعني بحال غديروا شي عصير حتى يطحن مزيان صافي وتخليوه. انا غادي من الاحسن غادي نصفيه. كيف ما كتشوفوا البنات بعد ما صفيته بقات عندي هذيك حتى اللون ديالو تغير، حيت هذيك القشيرات هما اللي كيعطيو اللون اللي صفيت. وبالنسبه لهاد القشور البنات انا راه ما غاديش نضيعهم، غادي نديرهم في واحد البواطه ديال البلاستيك وغنحطهم في الكونجيلاتور. وفيما نبغي ندير كيكه هكا ناخذ واحد المعلقه وننسم بها، يعني كيكه كروس يعني اي حاجه قريشلات هكا ناخذ واحد المعلقه وغادي ننسم بها. يعني هاد الحامض حتى شي حاجه ما ضيعتها منه.
هانتوما كيف ما كتشوفوا يعني راه واخا صفيتو تيبقى ثقيل يعني خاتر. صافي انا غادي نقسمو هكا وغادي نديرو بالنسبه للبنات كاس ديال العنبه. هذا الكاس ديال العنبه الا درتو كاس ديال العنبه غديروا فيه ايطرو ديال الماء. ايطرو ديال الماء ما غتزيدوا فيه لا السكر لا حتى شي حاجه. ممكن لا بغيتو تزيدوا فيه تزيدوا واحد الوريقات ديال النعناع او شويه ديال السكينجبير طري، ماشي سكينجبير يعني مطحون كارم، يعني سكينجبير طري. تحكوا واحد شويه ديال السكينجبير فيه وديروا فيه وريقه ديال النعناع صافي، وعصير منعش ورائع. انا يعني متاكده الا جربتوه ما غاديش تستغناو عليه. هانتوما كيف ما كتشوفوا كاس ديال العنبه. انا درت العبار ديال كاس العنبه، راه درت فيه بلاستيكه وعمرت باش يعطيني العبار مقاد. كاس ديال العنبه كنديروا فيه كيف قلت لكم ايطرو ديال الماء يعني، وما كنديروش فيه سكر سنيده. سنيده ما تنديروهاش. كيف قلت لكم كنديروا فيه شويه ديال سكنجبير طري الا بغيتو، وشويه ديال وريقات نعناع وطحنوه الا كانوا كيبغيوه لكم الوليدات ديالكم. وراه كيبقى البنات في المجمد يعني راه ما تيخسر ما حتى شي حاجه، وراه ما تيجمدش، راه تيبقى يعني يعني كيجمد غير شويه بحال كيولي غير كريمي. يعني راه ماشي تيجمد كيولي حجره 100%. يعني هذا راه ممكن تحتفظوا به حتى لرمضان. يعني ما هذه من التحضيرات، يعني من ضمن التحضيرات الرمضانيه. راكم عارفين يعني رمضان ضروري تنبغيو شي عويصر بحال هكا، وبالاخص ديال الحامض ولا ديال الليمون. راه يعني راه زوين صراحه، يعني فيتامين سي 100%. ويعني كيعطينا واحد القوه باش نقدروا نقاوموا الغد ليه ان شاء الله ونصوموا. وكيف كنقول لكم البنات غير تبقوا معايا هاد الطريقه اللي عطيتكم وانا متاكده ما غتندموش عليها، وغادي تبقى هي المعتمده عندكم ان شاء الله. صافي غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل. وهذه هي الكميه البنات اللي حصلت عليها. انا عطيتكم العبار، ممكن نتوما الا بغيتو ديروا في بواطه ديال البلاستيك وتحتفظوا به وتبقاو تهزوا هكا بالمعلقه وديروا عليها الماء وطحنوا، راه ممكن. غير انا من الاحسن قلت نديروا في بلاستيكات. يعني راه العبار تيعطيني يعني هو هذاك ايطرو ديال الماء مع كاس ديال المركز. وكنتمنى تجربوا هاد الطريقه كيف قلت لكم البنات، راه ما تندموش عليها. وهذا هو العصير ديالنا البنات. انا هذا كيف قلت لكم راني طحنته مع النعناع وشويه ديال سكينجبير طري. وهذا الشكل الثاني انا خليته ناتوريل، يعني ما زدت فيه حتى شي حاجه، زدت فيه غير شويه ديال الماء والمركز. وهذا الثاني هو اللي قلت لكم درت فيه انا شويه ديال النعناع وشويه ديال سكينجبير طري اللي حطيتهم فيه وطحنتهم عادي. وكنتمنى انكم البنات تجربوا هذا العصير، ما غاديش ندموا عليه. وكنتمنى يا ربي هذا رمضان ان شاء الله يا ربي يدخلوا علينا بالصحه والسلامه وطولة العمر يا سيدي ربي، ويبعد علينا هذا الوباء يا ربي لينا ولجميع المسلمين يا ربي. والى اللقاء الى فيديو قادم مع سلسله رمضانيه ان شاء الله يا رب.